سأشارككم ببعض خصائص الزنجبيل المجفف. للزنجبيل الجاف مفعول مدفئ، فإذا كان أحدكم يشتكي الزكام والسعال والعطس في الشتاء يمكنه استخدام الزنجبيل الجاف. قم بغلي الزنجبيل في الماء واصنع شراباً معالجاً. إذا كانت حنجرتك متضررة فيمكنك أن تضع قطعاً صغيرة من الزنجبيل المجفف مع قطع صغيرة من الكركم الخام في فمك وقم بمصها. هذا المزيج من شأنه أن يعالج حنجرتك ويريحك من نزلات البرد ويريحك كذلك من السعال.